مرحبا بكم متابعي قناة تعرف أكثر. تباغت المخيلة مجموعة من الصور المليئة بالثراء والبذخ فور سماع كلمة رئيس دولة، إذ تتبادر إلى ذهنك مواكب السيارة الفارهة والقصور وكل ما يمت للثراء بصلة. لكن ستتخلى عن هذه الفكرة بعد قراءة هذا المقال. سترتبط فكرة رئيس الدولة بالفقر والتواضع والبساطة حتما، وستروي قصة أفقر رئيس دولة في العالم كلما تغنى أحدهم بثراء أحد رؤساء الدول. من الرائع أنه من الممكن أن تكون ثروتك أكبر من ثروة هذا الرجل المتباهي بفقره. اقرأ تاليا لتعرف من المقصود. أفقر رئيس دولة في العالم خوسيه موخيكا رئيس الأورغواي. في البداية لابد من تقديم نبذة عن أفقر رئيس دولة خوسيه موخيكا، فهو رئيس دولة الأورغواي خوسيه ألبرتو موخيكا كوردانو. ولد في 20 من آيار عام 1935 ميلاديا في مونتفيدو في الأورغواي. اعتلى سدة الحكم في الفترة الرئاسية بين عام 2010 إلى 2015 بالانتخاب. ويكشف تاريخ حياته المشرف بأنه كان واحدا من مقاتلي منظمة تومباروس الثورية اليسارية، وبالرغم من تسلمه عدة مناصب في الدولة إلا أنه أصر على العيش في مستوى يماثل مستوى الطبقة الكادحة من الشعب، إذ تسلم منصب وزير الثروة الحيوانية والسمكية والزراعة خلال عامي 2005 إلى 2008، لينضم بعدها كعضو في مجلس الشيوخ. وفي عام 2009 توافدت أفواج المنتخبين إلى صناديق الاقتراع لمنح أصواتهم، فحقق فوزا كاسحا وتسلم الحكم من مطلع شهر مارس عام 2010 وحتى 1 مارس 2015. حياته قبل الحكم: عاش خوسيه موخيكا حياة بسيطة للغاية، حيث انضم لطلبة التعليم الابتدائي والثانوي في مدارس مونتفيديو، وانتقل بعدها إلى معهد الفيردو باسكت اسبيدو ليتابع دورة متخصصة في مدرسة القانون، إلا أنه لم يكمل ذلك. مارس الكثير من المهن في مرحلة مبكرة من حياته بعد وفاة والده، وفي سن الشباب انضم للعمل لدى مؤسس حزب الوحدة الشعبية، واجتمع بالزعيم الثوري تشي جيفارا في كوبا، وانخرط في المجال السياسي. حصد خوسيه موخيكا لقب أفقر رئيس دولة في العالم بناء على نمط الحياة الذي يمارسه يوميا، فقد وصف بالتقشفي البحت، ويعود السبب في هذا التقشف في لفتة إنسانية لمناصفة الشعب همومه. ولإثبات ذلك فقد تبرع بما نسبته 90% من إجمالي راتبه البالغ 12,000 دولار أمريكي للجمعيات الخيرية والشركات الناشئة في مساع لتحفيز الشباب والحث على الأعمال الخيرية. أما فيما يتعلق بزوجته فهي أيضا عضو في مجلس الشيوخ لوسيا توبولانسكي، فلا تختلف عنه إطلاقا، فقدمت جزءا كبيرا من راتبها لتشجيع المشاريع الشبابية والمساهمة الحقيقية في الأعمال الخيرية. البساطة في العيش: وقع اختيار الرئيس السابق خوسيه موخيكا على سيارة فواكسن فاجن موديل 1987 لتكون موكبه الخاص الذي يطوف به في أنحاء البلاد، بينما يقطن منزلا بسيطا في قلب مزرعة أبسط على مقربة من العاصمة الأورغوانية، بالإضافة إلى مشيه وحيدا دون أي حراسة مشددة كما هو الحال لدى بقية رؤساء العالم. ولم يكن ذلك فقط مما رفع أسهم محبته في قلوب شعبه فحسب، بل أنه قد وجه في شتاء عام 2014 إلى فتح أبواب القصر الرئاسي المشهور بكاسا سواريث آيرس أمام الأشخاص المشردين في حال نقص مراكز الإيواء. يستحق هذا الرجل العظيم تمثالا في بقعة من بقاع الأرض حقا، وستؤيدني في ذلك بعد سماع هذه المعلومة الطريفة بأنه لا يمتلك أي حسابات مصرفية ولا أي ديون إطلاقا، فيكتفي بالعيش مع أفراد أسرته بما تبقى من راتبه، وهو 2050 دولار أمريكي وفقا لموقع الرجل. الفساد في فترة حكم خوسيه موخيكا: من المؤكد أن تتراجع مستويات الفساد في الأورغواي خلال فترة حكم خوسيه موخيكا، حيث برهن على قدرته في تخفيض مؤشرات الفساد في فترة حكمه، لتظهر النتائج فيما بعد بأن فترة حكمه شهدت انخفاضا ملموسا في معدل الفساد وفق مؤشرات منظمة الشفافية العالمية. المقال: لم يتوارد إلى ذهني سوى إطلاق لقب روبن هود الأورغواي على أفقر رئيس دولة في العالم خوسيه موخيكا، فهو فقير بإرادته وليس قسرا. ذلك الزهد والنبل بحد ذاته، فأي فضيلة أتى بها أبناء فترة حكمه ليحظوا به رئيسا لبلادهم. أعتقد أن شخصا كهذا تجدد له الولاية تلقائيا أينما حل وارتحل في هذه الأرض. إن كان لديك عزيزي المشاهد المزيد من المعلومات حوله، شاركنا بها لنستمتع بالفائدة سويا.